السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اش اخباركم؟ لاباس مزيان الحمد لله. دونك اليوم ان شاء الله غنواصلوا السلسلة ديال الدروس ديالنا ما يتعلق بالقصص وبلي زوفر لي في مدرجة في الثانية باك وباك احرار. موعدنا اليوم مع ملخص للفصل الاول. بلا ما نطول لكم نمر مباشرة. دونك اول شيء قمت بهذا الجدول، وهاد الجدول هاد الجدولة ديال المعلومات غتقدر تساعدكم انكم تذكروا جديدا، سورتو اللي كيكون عندهم مشاكل في الحفظ. دونك لو ليو، المكان في الفصل بيان سور دائما قلنا الفصل الاول لو شاتو دو بارون اون ويستفالي، البلده ديال الويستفالي. بيان سور نقدروا نزيدو هنايا اون المانيا. لي بيرسوناج اللي عندنا في الفصل الاول دائما كونديد و لوبتيميزم. عندنا كونديد بيان سور لانه هو البطل الرئيسي كونديد. لو بارون دو تندر تانترونك، البارون. son épouse الزوجة ديالو لا بارون. leur fils الولد ديالهم. leur fille qui s'appelle كونيغوند. pour le fils بالنسبة للولد ما عمرنا واجهنا وتلاقينا بالاسم ديالو. وهذا كما قلت لكم بان هذا الشيء اي حاجه دارها فولتير في هاد لوفر هذا الا وكانت متعمده، يعني عنده خلفيه علاش دار هكاك، عنده واحد المغزى باغي يوصلوا لينا. بالنسبه لوغ في كونيغوند الدلاله ديال الاسم ديالها غنطرقوا لها فيما بعد. بونغلوس لو بريسيبتور هو المعلم. لي زيفينمون الاحداث الرئيسيه، ما دخلناش هنايا في لا ديسكريبسيون، حنا كنا غنقوموا فقط باش بملخص غناخذوا الاحداث الرئيسيه. كانديد في heureux او شاتو. دونك كانديد بيان سور عايش مرتاح هاني فرحان سعيد ذلك في القصر ديال البارون الخال ديالو. il est éduqué ou bien enseigné. هنا من الاحسن نقولوا enseigné ou bien éduqué c'est la même chose. هنا مربي رباه وقراه لو بريسيبتور بونغلوس، المعلم ديالو بونغلوس اللي قلنا منه من اتباع فلسفة التفاؤل. مي il est chassé. دونك هنا ماشي على بونغلوس كنهضروا على كانديد. مي كانديد est chassé de son paradis. تجرى عليه. شكون اللي جرى عليه؟ بيان سور البارون. il est chassé de son paradis لانه كان عايش في الجنه عايش مرتاح. car lui et Cunégonde sont surpris. فاجئهم le baron par le baron en train de se caresser et de s'embrasser. ce هنايا ماشي سي او سي اس او. pardon pour cette petite faute. اوكي دونك هنا الا فكرنا واحد شويه، انا مبغاش ندخل معكم في التحليل غير نلوح لكم هذه الاشاره هذه. الا فكرنا ورجعتوا للاحداث اللي قريتوا لو شابيتر 1، كونيغوند طيحات المنديل ديالها، وهو مني جاي يهز المنديل ديالها وقع واحد لاتوشمون، قاسوا بعضياتهم قبلوا بعضياتهم، شافهم. شكون اللي شافهم؟ البارون وجرى عليه. هادشي كيخلينا نفكروا في قصة أبونا آدم وأمنا حواء. دابا هنا بحال بغاو يلوحوا بأن قضية بأن أغواهما الشيطان، ولكن هنا دائما كنرجعوا بأن لا فاملي فيها لا فوت، إلا أن في ديننا الإسلامي راه ماشي لا فاملي فيها لا فوت. أغواهما يعني في القرآن أغواهما الشيطان وليس أغواها الشيطان. المهم نكملوا هذه اونتر بارونتيز. دونك هنا غنشوفوا لو ريزومي اوترومون، الملخص بطريقه اخرى. دابا شفناه عن طريق جدوله، هنا غنشوفوا عن طريق نص. لو جون كانديد vit dans le château de Tentronck en Westphalie en Allemagne, très heureux فرحان مرتاح. élevé par son présumé oncle le baron. oncle بارون بريزومي مزعوم مفترض، لان كانت اشاره بانه ربما يكونش خالو. داكوغ. élevé par son présumé oncle le baron, grand seigneur, noble et très riche. دونك هنا كينتمي الى الطبقه الحاكمه البرجوازيه.
دونك هنا Candide mène une vie heureuse et paisible. حياة مرتاحة سعيدة هانية tranquille. Il suit naïvement كان كيتبع الدروس ديال son précepteur Pangloss d'une façon naïve يعني ساذجة. اللي قالها لي كيتيقها بصح عندك الحق، اللي قالها له كيتيقها، لان كيف قلت لكم بونغلوس كان هو داك ابو العريف اللي كيعرف كل شيء. دونك كي affiche un optimisme crédule bien sûr، واحد النظريه واحد الفلسفه ساذجه ديال التفاؤل. Donc la suite toujours ديال الملخص ديال le résumé. Il aime Cunégonde. شكون اللي كيبغي Cunégonde bien sûr c'est Candide, la fille du baron, et se fait surprendre en train de l'embrasser. Il est ainsi chassé du paradis terrestre. جنة على الأرض terrestre جاية من الأرض. Et se voit obligé de voyager dans le monde entier. Donc هو اللي كان كيعرف فقط هذاك لو شاتو، كان عايش فقط في هذاك لو شاتو، العالم الجميل والرائع ديالو كان في هذاك لو شاتو. هنا ولا غيولي مفروض عليه انه ياخد الغمار، واحد المغامرة، وغادي يكتشف لنا العالم بأسره، واللي غادي نشوفوه معاه ان شاء الله في المحطات المقبلة. دونك هنا غتبدا واحد النوع من الرؤية. دونك هنا سالات القصة، هنا سالا لو ريزومي. هنا غنبدا واحد النوع من القراءة اللي غنقراو اشنو بغى يقول لنا فولتير بطريقة بالمختصر المفيد. هادشي غنطرقوا له ملي غنوصلوا للتحليل. دابا حنا فقط كنكونوا فقط باياش بالتلخيص كنلخصوا. دونك هنا monsieur Voltaire, ce livre dans ce premier chapitre a dévoilé les défauts de la noblesse westphalienne. هنا غيبين لنا الأخطاء اللي طاحت فيها الناس الحكام اللي كاينين في وستفالي، النبلاء. لا نوبليس هي النبلاء ديالهم. يبقاو بريزونيي. هاد لا نوبليس وستفاليان بقات سجينة ماذا؟ الاحكام المسبقه والاوهام والتخيلات ديالهم. سي كلير. هذاك الشيء اللي تورثوه كان واحد الموروث خداوه من الاسلاف ديالهم وبقاو مستمرين فيه، وزادوا طغاو وزادوا كملوا على داك الشيء اللي خلاو ليهم جدودهم. دونك هنا غنقوموا ملخص باللغه العربيه. عاش الشاب كانديد في قصر الخال ديالو تندرتنترونك في وستفالي في ألمانيا. رباه البارون خاله المفترض، قلنا علاش، وهو السيد الكبير النبيل والثري جدا. يعيش كانديد حياة سعيدة وهادئة، يصغي بطريقة ساذجة إلى دروس معلمه بونغلوس الذي يظهر تفاؤلا ساذجا. أحب كانديد كونيغوند ابنة البارون، وفوجئ وهو يقبلها. هكذا طرد كانديد من الجنة الأرضية، وجد نفسه مضطرا للسفر عبر العالم كله. تفرغ فولتير في هذا الفصل للكشف عن عيوب نبالة منطقة وستفالي التي ظلت سجينة أحكامها المسبقة وأوهامها. هنا وصلنا لنهاية الملخص الفصل الأول، وإن شاء الله لنا موعد مع الفصول الأخرى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقبل ما نتفرقوا، على أمل الالتقاء بكم مرة أخرى، ما تنسوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع الأصدقاء ديالكم، وديروا لنا لايك وتعليق محفز، ولما لا إذا كان عندكم اقتراحات أو انتقادات مرحبا بها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وشكرا مرة أخرى. الله.